الرحال الرحال. المؤسسات التربوية يا المنكر، شوفوا مرا دارين نساوين يعسوا في مؤسسات تربوية. شوفوا لحقنا في الاهانة، الاهانة الكبرى، الاهانة لحقنا المراة تولي تعس في مؤسسة تربوية. وين لحقنا؟ شوفوا لحقنا بالاهانه ومن الذل ومن داخلين طباخين، داخلين نظافة، نخدموا طباخين، نخدموا نظافة، مش جايين باش نخدموا هنا البيبان. هذا الشيء حرام، الشيء عار. احنا بني اساسين ما نخدموش، ماناش قد المسؤولية احنا تاع الاسد. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.